عسلامة. اليوم باش نصور لكم طريقة ما كيفاش تحضر البسيسة الرمضان على طريقتها الزمنية متاع جدودنا. إذا تحب ريحة زمان وتوحشتها الفيديو هذا ليك. أول حاجة شرينا شنو تستحق الكل. كما تعرفوا فما برشا انواع متاع بسيسه، كما بسيسه الدرع، بسيسه الفاكهه، بسيسه الحلبه. ما اليوم باش تعمل بسيسه قمح، ال base نتاعها حمص وقمح، زوز قلبات هكا وزوز قلبات هكا، وشويه توابل كيف حبة الحلاوه مش نوريها لكم من قريب باش تشوفوا خاطر اختلف التسميات من جهه الى اخرى، بسباس، التابل، وهذا باش يكون عنده كميه الاكبر من الاخرين الكل. وبالطبيعة تنساش باش نغربلوهم الكل ونقيوهم ونظفوهم مليح باش نستحقوا. هذا اللي باش نعملو فيه اللي اسمه الغنام، معرفتش شنو تسميه. وباش نبداو نقليوها على هذاك الغناي على نار قوية. نجمو تعملوها على الغاز عادي، ولا إذا عندكم هاك الغاز اللي يبدا على دبسة الغاز الصغيرة كيما تحبوا، أو شنو نتوما متوفر عندكم. كما قلت لكم باش نحطها على نار عالية، امام ايدكم ما توقفش على التحريك باش هكاكا ما يتحرقش كلهم بنفس الطريقة، يتقلاو ما تقعدش كعبة نية او كعبة مقلية. وباش نحطوا بالطبيعة الليم الشايح، نسيت ما حطيتلكمش عليه من الاول في بداية الفيديو. القشور تاع الليم يعطيو بنة للبسيسة برشا. كما شفتوا القمح تقلية وحده، الحمص تقلية وحده، والعدس زاد كيف كيف في تقلية وحده. حاجة أخرى زاد اختيارية هذه اللي هي شوية حلبة، موش برشا بالحق، شوية معناتها قد كف ايدك. لازم باش نحرقاها الكل، ما تقول نحرقاها باش ما تخليش هاك الجو نتاعها القوية. ومن بعد باش نصبوا عليها التابل، وباش نكملوا بنفس الطريقة. ومن بعد المكونات الاخرين الكل توا باش نحطوهم مع بعضهم، ونردوا بالنا خاطر التوابل فيسع ما يتحرقوا. وهكا نكونوا تحصلنا على البسيسة متاعنا. متنساوش باش نغربلها بعد ما نقليوها ونهزاها للطاحونة يرحيها لنا هكا كيف الفارينة بالضبط. ما استنيتش ما باش تعاود تغربلها بالطبيعة بعد الرحيان، حبيت نذوقها. وتنساوش زاد السكر المحور إذا تحبوا تحطوا فيها السكر، كمية اختيارية كل حد كيفاش يحب يحطها. والنتيجة الحقيقة كيف العادة والعوايد جات بنينة برشا. تنجموا تعملوها بالزيت زيتونة، ولا زادة تخلطاها بالماء أو تشرباها، كل حد كيفاش يحب ياكلها. وتوا ما قاعد لي كان نقول لكم ان شاء الله رمضانكم مبروك، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بألف خير. ربي يخلي لكم امهاتكم وربي يرحم الامهات المتوفين. تنساوش تشتركوا في القناة، و bye bye.